السلام عليكم. كما كنشوفوا في هاد ليماج تيبان لينا واحد لو مايون، سي ان مايون دو جونكسيون. هاد المايون دو جونكسيون تيكون في او نيفو مثلا ديال لي زيمون دو لوفاج. كما كنشوفوا هنا هذا ايمون دو لوفاج. دونك هذا مايون دو جونكسيون اللي فيه دي زاكس. دونك هادو دي زاكس اللي شادين هاد لو مايو. بوركوا؟ باش ما يخرجوش، يعني باش ما تطيحش لا شارج في حالة ما الى تنصل هاد المايو غادي هاد ليمون غادي يطيح لينا، غادي تحل لاشين وي غادي يطيح لنا هاد المايو اللي كنشوفو هنايا. غيتحل لنا هادو، غيطيح لنا هاد ليمون اللي هو الشون مانيتيك، يكون مثلا ديال لي بون غولو اكسيتيرا. دونك هنا هاد لي زاكس كما قلت كما كنشوفو هنا، هذا سي ان اكس اللي شاد هاد المايون دو جونكسيون. علاش؟ باش ما يطيحش لينا هاد ليمون دو مانيتونسيون. دونك هنايا كاينه كما قلت هاد لو مايون تيلعب واحد الدور مهم في اللوفاج ديال لا شارج. دونك هنا كما كنشوفو كتكون اكتيفيتي اللي هي مانيتونسيون كذلك ديال واحد لا شارج. فوالا هذا سي ان مايون خارج منه واحد لاكس. كنشوف هذا المايو محلول من هنا. دونك هنا شنو هو الخطر اللي كاين؟ هو ان هاد لاكس غادي يخرج كومبلي وغادي يطيح لنا هاد ليمون، غادي يطيح au niveau ديال لو سول. دونك غيطيح سيرتو الا كان هاز واحد لا شارج. دونك يقدر يطيح على شي واحد كي بو فافوريزي واحد des blessures graves, très graves ou bien un risque majeur. Donc, quelles sont les mesures de sécurité باش ما يبقاش يدارو بحال هاد لا سورتي ديال هاد لي زاكس او نيفو ديال هاد لي مايون؟ نورمالمون الناس اللي هما كونسيرني لي ميكانيسيان مثلا ولا الناس دو مانتونونس ميكانيك دواف يعني veiller على هاد l'entretien et le suivi ديال هاد لي مايون دو لوفاج. نورمالمون كما قلت هاد الناس ديال الصيانة الميكانيكية اكسيتيرا خصهم يحرصوا ما امكن لعدم خروج بحال هاد لاكس او نيفو ديال هاد المايون دو جونكسيون دو لوفاج. دونك باش كيفاش داكشي خص دار واحد مرة اون انسبكسيون فيزويل دو طون ان طون ديال هاد لي شين او بيان ديال هاد لي مايون او بيان المعدات ديال الرفع. ستكون مرة هاد لوبيراسيون. دونك راه ملي كدار لانسبكسيون فيزويل كدار لونتروتيان ديالهم، المراقبة باستمرار، بيان سور ان هاد لي زاكس راهم ما غاديش يخرجوا او نيفو ديال هاد لي مايو. نعرفوا بلي كما قلت هاد لي مايو جو ان رول تري امبورطون في لا مانيتونسيون ديال لي زوبجي. كما كنشوفوا هنايا ان ليمون اللي كيهز مثلا واحد دي زوبجي ميتاليك. دونك هنا نورمالمون خص l'inspection visuelle chaque reprise de poste. Chaque reprise de poste, normalement, les diasiens ou bien les mécaniciens, etc., normalement, doivent veiller à doivent veiller à la sécurité de la مسائل هذه. خصهم يديروا des inspections visuelles، يديروا des checklists de contrôle
مرة على هاد المسائل ديال لوفاج ou bien manutention pour éviter les accidents de travail au sein des entreprises. دونك كنتمنى هاد الفيديو نال الاعجاب ديالكم وشكرا. La sécurité. La sécurité هي مجموعة من التعليمات اللي خصنا نتبعوها ونخدمو بها باش ما نوقعوش في les accidents de travail au sein des entreprises. Donc la sécurité كما قلت est un ensemble ديال واحد les règles et des consignes qui permet de travailler sans risque. Dans les usines, il y a plusieurs risques. كاين les risques اللي هما extrêmes, كاين les risques اللي هما moyens et كاين les risques اللي هما faibles. Donc حتى شي risque soit grave ou bien soit extrême ولا moyen ولا faible ما خصنا نحقروه او نستصغروه. ما خصنا نستصغرو يعني نستصغرو داك الريسك. استصغار داك الريسك هو اللي كنلقاو فيه مشاكل، هو اللي كي فافوريزي دي زاكسيدون دو travail. Donc avant chaque intervention, qu'est-ce qu'il faut faire comme mesure de sécurité? Il faut évaluer toujours les risques. Il faut analyser toujours le travail, analyser les risques. Pourquoi? Pour éviter les accidents de travail au sein des chantiers, au sein aussi des entreprises. Bien sûr, le port des équipements de protection individuels tels que le casque de sécurité, les chaussures aussi de sécurité, la tenue de travail, les anti-bruit, les gants aussi, les chaussures cadavériques de sécurité, l'anti-poussière. Et ce sont les équipements de protection individuelle ainsi que les protections de sécurité spécifiques telles que le masque مثلا ou la visière, l'écran facial, مثلا les gants anti-chaleur, les manteaux aluminisés, donc كلهم doivent être portés dans les milieux où il y a les dangers. Donc là, ne jamais intervenir maintenant sur un équipement sous tension, là, maintenant, comme les cisailles, comme les courants, les moteurs à courant continu. Normalement, il faut évaluer, analyser, consigner pour éviter les accidents de travail. دونك كنتمنى هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم وشكرا.